السلام عليكم. الحسام للاستثمار العقاري بيقدم صفوة. سمينا الشقة صفوة عشان هو ده وصفها، والصفوة للصفوة، بمميزات نادرة ومتكاملة. 200 متر والدور شقة واحدة، يعني خصوصية متناهية. فيو بانورامي مفتوح للشقة كلها، فيو بحر تحفة. 3 غرف كبار، منهم غرفتين ماستر و3 حمام. امريكان كيتشن بفيو للبحر، وفي نفس الوقت منتهى الخصوصية لأنه منعزل عن الريسبشن وأمام الغرف. وقدام المطبخ في ليفينج كبير يصلح ليفينج أو سفرة أو حتى غرفة رابعة. ريسبشن كبير بتراس كبير جدا بفيو مبهر فعليا للكورنيش. مدخل رخامي فندقي مميز. مباني 2012. لمزيد من الاستفسارات ممكن الاتصال أو التواصل واتساب. عندك شقة للبيع أو الإيجار، كلمنا هنساعدك في أسرع وقت. ما تنساش الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس، ولايك للفيديو ليصلك جديد عروضنا باستمرار. وللعلم اليوتيوب بيعتبر انك مش مهتم بنوعية الفيديوهات دي في حالة انك ما اشتركتش او ما عملتش لايك للفيديو، ممكن يمنع عروضنا انها توصلك مرة تانية. واكيد متابعتك مهمة بالنسبة لنا، واسيبكم مع بقية الفيديو.